السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم واحد المجموعة من الوصفات اللي غنحضرها في المطبخ ديالي. اليوم كنت عوالة إن شاء الله نوجد الكسكسو بالدجاج بالتفاية، ولكن ما كتبش لأنني لقيت الجزار ساد، فقلت نغتنم نستغل هذا اليوم هذا اللي عندي خاوي وغنوجد فيه مجموعة من الوصفات اللي كنحتاجهم طوال العام، اللي هما الحامض مرقد وأيضا السمن، وأيضًا خديت واحد شوية ديال التقدية ديال الويكاند. أول حاجة هما هاد القنينات ديال الدجاج اللي شفتوني شريتهم، غسلتهم مزيان في الليل وخليتهم ليلة كاملة كيستقطروا، وغسلتهم طبعًا بالصابون والما، ومن بعد شللتهم بالما سخون بزاف باش كيتعقموا وخليتهم كيقطروا ليلة كاملة. من بعد مسحتهم بهاد الورق ديال المطبخ باش نحيد أي بقايا ديال الماء اللي باقي فيهم. أيضًا هنايا بغيت نوريكم هاد الشبكة هادي، بزاف ديال الأخوات سولوني عليها، أنا شريتها من إيكيا، كانت حوالي 20€ أو 24€. غنبداو إن شاء الله بتحضير الحامض المرقد اللي هو ساهل جدًا. قمت بغسل الحامض، كنحيدولو هاديك الحاجة الفوقانية ديالو فين يكون لاصق العود، كنقطعوه على 4 بلا ما نقطعوه تمامًا، يعني غير كنفلحوه، كنعمروه بالملحة وكنوضعوه في القنينة الزجاجية اللي غسلناها وعقمناها مزيان. هذه هي الطريقة التقليدية، يعني أسهل طريقة، الطريقة التقليدية. عندي واحد الطريقة أخرى في القناة إلا بغيتو تعملوها، كيوجد في وقت أقصر من هذه، ولكن أنا ما مزروباش عليه فوجدته بالطريقة التقليدية اللي هي سهلة. هنا من بعد ما كملت الحامض كامل، مسحت شوية الكوزينة وغنبدأ في تحضير السمن. أيضا غنتبع الطريقة التقليدية الأسهل اللي هي كنستعملوا فيها جوج ديال المكونات اللي هي الزبدة والملحة. هنايا أنا الزبدة نسيت مخرجتهاش من الثلاجة مسبقا، لذلك بقى شوية قاصحة، غنقطعها قطع صغيرة باش تطلق راسها وتولي بوماد دغيا. هنايا من بعد ما ارطابت غادي نعجنها مزيان. عندي هنا تقريبا 700 غرام ديال الزبدة، زدت لها 5 ديال المعالق ديال الملحة. هاد الملحة هادي هي اللي كتعقم هاد الزبدة هادي، فضروري نكتروا الملحة. هنايا من بعد ما دعكت هذيك الزبدة مزيان مع الملحة حتى دخلت فيها، غادي نكوروها بحال هاد الشكل هذا. انا كيف ما كتلاحظوا ما غسلتش الزبدة لان هاد الزبدة هادي ما فيهاش الماء. الا بغيتو تغسلوها ممكن تغسلوها بالماء، ولكن من بعد خصكم تبقاو بزاف وانتم كتقطروها. الا بغيتو تغسلوها ممكن تغسلوها، انا ما غسلتهاش. من بعد كنكوروها بحال هكذا وكنوضعوها في القنينه ديال الزجاج اللي كتكون طبعا غسلناها مزيان وعقمناها وخليناها تنشفت مزيان من الماء. كنوضعوا فيها هاد الزبده ديالنا، وطبعا كناخدو واحد المعلقه او بالاصبع ديالنا، احسن اننا نستعملوا المعلقه، وكنبقاو نضغطوا هكذا باش كنخرجوا الهواء اللي كيبقى داخل في الجناب. انا هاد الكميه هادي عملت لي 2 قراعي ديال الزاج. من بعد كنمسح الراس ديال القنينه. هنايا عندي شويه ديال الزعتر ديال المغرب، غادي نوضعو من الفوق وصافي. السمن ديالنا او الزبده ديالنا اللي غتولي سمن ها هي وجدت. الطريقه جد سهله، الطريقه التقليديه اللي كانوا الجدات ديالنا كيستعملوها. هاد الحامض وايضا السمن خصنا نوضعوه في واحد المكان ظالم مظلم ماشي ظالم مظلم. غنوضعهم انا في الداخل ديال في البلاصه اللي كنحتفظ بها في هاد القنينات هادو. هذا ديال العام اللي فات، الحامض ديال العام اللي فات. وضعت الحامض اللور وايضا الزبده ديالي اللي غتولي سمن ان شاء الله. وهذا الشيء يعني الحامض والزبده صاوبتهم في واحد الوقت قياسي جدا، ما كياخذوش وقت تماما. هنايا كنوجد الفطور ديال الفطور الغدا ديالنا، اللي هو شويه ديال الموتزاريلا، شويه ديال زيت الزيتون والبيض. وهنايا كان عندي شويه ديال الاناناس، شريته كان بروموسيون في انترمارشي، مع شويه ديال البنان، كاس القهوه وشويه ديال الخبز. وكان هذا هو الفطور والغداء ديالنا.
هنايا غنبدا في العشاء لأنني بغيت نعجن شي حاجة في العشية، فبغيت نحيد عليا هاد الخطوة هادي. هنايا في العشاء إن شاء الله غنعمل العدس كيف ما شفتوا نقيته مزيان، وغنرقدو في الماء واحد الساعة تقريبا قبل ما نصفيه من الماء، ماشي قبل ما نطيبو، مازال ما غنطيبوش. ومن بعد ما حطيته جانبا غنقوم بتحضير البوشيار أو المخنفر أو كل واحد شنو كيسميه. هنايا كنعملو كمية متساوية ديال الدقيق الأبيض والدقيق ديال الفينو، واحد الملعقة صغيرة ديال الملح. هنايا استعملت تقريبا 250 غرام 250 غرام من الدقيق الأبيض والفينو. غنعملو واحد الملعقة صغيرة ديال السكر وملعقة كبيرة ديال الخميرة الفورية. هاد الوصفة هادي كنت خديتها من الأخت حليمة الفيلالي من القناة ديالها. هنايا غنضيف 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون وواحد البيضة، ومن بعد غنبداو بإضافة الماء الدافئ. أولا كنذوبوا الخميرة طبعا، ومن بعد كنبداو نضيفوا الماء دافي بشوية بشوية حتى كنحصلوا على واحد العجينة اللي كتكون رخوة. هاد الخبز هذا خصو يتدلك مزيان، وايضا خصو يكون رخو، يعني خصو يكون فيه الماء بزاف. كلما كانت هاد العجينة هذه رخوة كلما جانا الخبز أحسن. هنايا غادي ندهن العجينة وأيضا الصينية بشوية ديال زيت الزيتون، غادي نغطيها ونخليها تخمر تقريبا واحد الساعة حتى يتضاعف الحجم ديالها. في هذا الوقت هذا غادي ننظف المطبخ، غندوز واحد السبيراتور هكذا بسرعة باش نجمع هذوك الحبوب ديال الملحة اللي طاحت في الأرض، وأيضا الدقيق، وغندوز واحد الجفاف سريع على ما كانت الخميرة عفوا على ما خمرات لي العجينة. كنضغط هكذا على العجينة باش كنخرج منها الهواء اللي تكون فيها، وكنشكل كويرات. الا بغيتو تعملوهم صغار عملوهم صغار، بغيتو تكبروهم كبروهم على حسب الرغبة. طبعا كنستعملوا الزيت باش كنكونوا نشكلوا هاد الكويرات هادو، لان العجين كتكون رخوه بزاف. ايضا في الطبخ والفرد ديال هاد العجينه غنستعملوا زيت الزيتون. بما ان المطبخ ديالي بارد بزاف في هاد الوقت، يعني في هاد الوقت من السنه كيكون بارد، غنقوم بفرد هاد الكويرات هادو نصف، يعني غير حتى نطلقهم غير شويه ونخليهم يرتاحوا مازال قبل ما نطلقهم المره الثانيه. كنكون في هذا الوقت هذا كنسخن واحد المقلاة وضفت له شويه ديال زيت الزيتون، وكنعاود نطلق هذوك الكويرات المره الثانيه باش كيجيوني ساهلين. ما نرققوهمش بزاف بحال هذا الشكل هذا، وكنوضعوا الخبز ديالنا في المقلاة. كنخليوه ما كنقيسوهش، يعني نقدروا نحركوه شويه ولكن ما نقلبوهش. كنتظروا حتى كيظهروا هاد الفقاعات الفوق تقريبا واحد 2 3 ديال الدقائق عاد كنقلبوه. قبل ما نقلبوه كنوضعوا شويه ديال زيت الزيتون في الجهه الثانيه اللي ما طايباش، وكنخليوه حتى يطيب ويتحمر، وهذا هو الشكل ديالو ملي كيوجد. هنايا وجدت الطاولة ديال الكوتي، لأن غيجيو عندنا واحد الضياف كل جمعة، كيجيو عندنا واحد الضياف عندهم 2 وليدات، فكنحاول نوجد لهم شي حاجة. بحال المرة اللي فاتت وجدت شوية ديال الملاوي، واليوم وجدت هذا الخبز هذا. بالنسبة للعشاء كيف ما قلت غنوجد شوية ديال العدس. الكالامار كان عندي واجد، عملت له غير شوية البيض وشوية الحليب والملحة والفلفل الأسود. أيضا القمرون كان عندي طايب في المجمد، جبدته حتى هو، ومشيت قضيت الشغالات ديالي وارتحت شوية. من جا الوقت ديال العشاء بزاف د الناس كيقولوا لي كتعشى مع العشاء ماشي مزيان. حنا كنتعشاوش معطلين بزاف، يعني 8 الا تعطلنا 8 كنتعشاو. هنايا من بعد ما صفيت العدس من الماء، طحنت واحد 2 حبات ديال الطماطم وحبة ديال البصل شويه ديال القزبر المعدنوس، وضفت ملعقة كبيرة ديال صلصة الطماطم أو مركز الطماطم، ملعقة ديال الملحة، شوية ديال الكركم، شوية ديال سكينجبير، شوية ديال الفلفل الأسود، وشوية ديال الكمون، وملعقة كبيرة ديال التحميرة أو الفلفل الحلو، تقريبا 3 المعالق كبار ديال زيت الزيتون. وغنضيف الماء الكافي. أيضا نسيت ما ضفتش الثومة، هنايا واحد 2 الفصوص ديال الثوم، وكنسد على الكوكوط
كنخليها تقريبا واحد 20 دقيقة وكنطفيلها يعني دغيا كيطيب. هنايا غنطيب شوية ديال البروكولي غنسلقو. بالنسبة للقمرون بما أنه طايب غنوجد واحد الصلصة ديال الطماطم اللي هي الطماطم والثومة وشوية ديال التوابل يعني الملحة، الكمون، الفلفل الأحمر، وطيبت فيها هاد القمرون هذا غير باش يشرب هذيك شوية ديال الصلصة لأنه هو طايب. وهنايا الكالامار دوزتو في شوية ديال الدقيق وقليته. بالنسبة البروكولي ملي يتسلق غير تسلق شويه ماشي بزاف، حكيت 2 الفصوص ديال الثومه شويه ديال زيت الزيتون، صفيته من الماء وقليته في شويه ديال الزيت اللي عملت فيها الثومه كيف ما شفتوا. هذا هو العشاء ديالنا، العدس مع شويه ديال الكالامار والبروكولي والقمرون، شويه ديال الزيتون. هذا هو الحامض المرقد اللي وجد ديال العام اللي فات، وهذا هو العشاء ديالنا. كنتمنى ان شاء الله يكون هذا الفيديو هذا عجبكم واستفدتم منه. الى عندكم اي اسئله خليوها لي اسفل الفيديو وانا ان شاء الله غنحاول نجاوب عليها. كنقول لكم بالصحه والراحه وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.